انا برايي خلينا نكمل ال tour بكل الاوتيل، هيك يمكن انا باخد كم صوره ومنكمل الاجتماع بالمكتب. ليه بالمكتب؟ هون اكبر واوسع. ما هو كرمال هيك يعني بعتقد المكتب انسب للشغل. ما عم تقدري تركزي. استاذ زياد اذا بتريد بعد عني. ما تخافي. please. ما تخافي في. زياد؟